Bonjour donc tout le monde. Pour cette séance, donc on va commencer la correction de l'exercice numéro 1 de la série numéro 4. Donc l'énoncé se présente comme suite. Donc je vais lire l'énoncé avec vous. Donc on considère la matrice A d'ordre 3, c'est une matrice carrée d'ordre 3, 2, 0, 1, 0, 1, 2, 0, 2, 1. Et on vous demande, dans la première question, de montrer que le vecteur U est un vecteur propre de A de valeur propre lambda est égal à 2. Voilà. Donc, je vais essayer en fait de noter la matrice A. Voilà. Mais on met la matrice, الماتريس ثاني j'essaie de Allez, tout de suite. 2, 0, 1. نحاول نكتبها رابيدمون ما يصيرش كيما جيت. ميساج خذ راحتك. 2 0 0 1 2 0 1 2 1 2 ومن بعد 2 0 2 1 0 2 1. هذه الماتريس نتاعنا. فوالا دونك هذايا فانا اكزرسيس احنا فين قاعدين نخدموا احنا توا. احنا وقت قاعدين نخدموا في الاكزرسيس. Exercice numéro 1. فوالا دونك قاعدين نخدموا في الاكزرسيس. باش تبدا بعث لي عندكم واضحه. دونك لا سيري نيميرو كومبيان؟ سيري نيميرو 4. وشنو هو السيري هذه؟ كونسيرن كوا؟ لا diagonalisation des Diagonalisation de matrice. matrices ou les matrices هذوكم carré. Donc ما نجم نحكي كامل على diagonalisation que concernant les matrices carrées. هات نعملوا un petit rappel قولكم نفهموا واش معناها الماتريس diagonalisable. C'est bon. Donc soit A une matrice carré d'ordre n. وفي l'exemple نتاعنا احنا الاوردر قداش نتاعنا؟ قداش الاوردر نتاع الماتريس؟ بالنسبه للاكزامبل 3. اوردر 3. C'est bon. Mais si A est diagonalisable, هتقولوا ناخذوا الكماله معناها بعد نشوف وقتاش A est diagonalisable. Si A est diagonalisable, c'est un contexte, donc la matrice A elle est diagonalisable. Autrement, je peux l'exprimer. Je peux faire quoi en fait? Je peux l'exprimer en fonction d'une matrice diagonale. اللي هي باش نسميها D. أنا إذا كان ال A اللي diagonalisable راهي نجم نكتبها en fonction d'une matrice diagonale D. ال A format d'écriture نتاعها هي égal à P fois D fois P moins 1. باش نكتب moins 1 لنا هيك. P moins 1. أنا كي نقصد شنو نقصد بها P moins 1 هي P الانفيرس نتاع ال P. واضحة؟ نقصد بها P moins 1 لنا moins 1. فوالا. دونك هذايا l'écriture نتاع ال A. اسمعوني. توا أنا باش نحكي على الماتريس دي وبعد باش نحكي على البي. شنو؟ أنا إذا كان الآلي سي اون ماتريس diagonalisable نجم نكتبها en fonction de P, D و P moins 1. لازم نعرف شو معناها الدي وش معناها البي. الدي هي لا ماتريس لا ماتريس دي فالور بروبر. نشوفوا بعد كيفاش نجم نطلع لي فالور بروبر اللي هما نجم نسميهم لامدا 1 لامدا 2 et
لامدا 3. قداش عندي من فالور بروبر في الكا هذا؟ عندنا 3 فالور بروبر. نجم نكونوا معاودين، نجم نكون لامدا 1 تيجال لامدا 2. اما هاني جينيرالمون كي نحكي على ماتريس دوردو 3 لازم نلقى 3 فالور بروبر. نجم نكونوا ديستانك كيما نجم نكونوا تريبل كيما نجم نكونوا وحده معاوده. توا هذاك بعد نشوفوه في الكوتي براتيك. اللي يهمني توا الدي هذه كيفاش تتكتب. دونك جو vais prendre la matrice D qui est égale à quoi? En fait, je vais écrire par exemple لنا نعمل هيك نكتب لي لامدا على الدياغونال. هذه لامدا 2 من بعد أنا je vais essayer d'écrire لنا لامدا 1 من بعد 0 من بعد 0 من بعد هذه 0 من بعد لامدا 2 من بعد جري 1 0 من بعد كي نعمل باش نلقى روحي عندي 0 0 وبعد شنو قعد لي ما كتبتوش لامدا 3 دياغونال مش دياغونال ماتريس دي دياغونال. يعني قاعد نكتب فيها لامدا بالترتيب باش ما نتعطلش. اما هي نورمال تكتبوها لامدا 1. فهمنا؟ وي. باهي هذه الماتريس دي. هذه الماتريس دي هاكا صورت. باهي معناها يعني كي نطلع لي لامدا هذوما هذاك هي تطلعوا بعد باللي بولينوم كاركترستيك تو في الجيل الكيستيون تاع البولينوم كاركترستيك نشوف كيفاش تطلع. المهم الدي هي سو ماتريس diagonale. Donc شنو معناها يعني نجمت نكتب une matrice quelconque donc هيك باش نبدل voilà. Donc j'arrive à écrire مثلا une matrice quelconque اللي هي bon هذه matrice quelconque ولا voilà. Donc j'essaie de voir le texte voilà. هذه une matrice quelconque quelconque ولا والدي une matrice diagonale لامدا 1 ولامدا 2 ولامدا 3 دي. فاهمين توا معناها شنو الحاجه اللي باش تكون موجوده لنا كومون؟ علاش لازمني نكتب الA en fonction du matrice diagonale؟ اول حاجه هو il faut dire que le déterminant donc لنا نرجع للإكريتور voilà le déterminant تاع الA est égal au déterminant تاع D. معناها الزوز عندهم نفس الكاركترستيك عندهم نفس الديترمينون. شكون يقول لي الديترمينون d'une matrice diagonale égale à quoi؟ تبدا عندي ماتريس دياغونال قداش ديترمينون تاع دي؟ وين؟ قداش ديترمينون دو ماتريس دياغونال ولا تريونغولير؟ لا هي سوفي باش تضرب نضربوا دياغونال في بعض لامدا 1 فوا لامدا 2 فوا لامدا 3 لامدا 1 صحيح فوالا لامدا 3 معناها الA والدي عندهم نفس الكاركترستيك واضحه. دونك الA والدي عندهم نفس الديترمينون. البروبريتي الثانيه اللي عندي هو التراس نتاع الA. شنو هي التراس نتاع الماتريس؟ نسيو نقلبوا لي ليني والكولوم. لا نجم هو دياغونال. نجمو دياغونال. نجمو دياغونال صحيح. هي التراس نتاع الدي. هاي ايش معناها؟ قداش تراس؟ لامدا 3. دونك لنا باش لا هي الكل اللي باش تولي تجمع لامدا 1 بلس لامدا 2 بلس لامدا 3 صحيح ولا؟ لأن شنو باش نعملوا معنا احنا توا هذا؟ il faut faire juste la somme de ça. هي باش تولي لنا
Donc voilà, c'est égal à quoi? C'est égal à voilà. شنو تولي عندي لما؟ c'est égal à quoi? Lambda 1, plus lambda 2 voilà, plus lambda 2, plus lambda 3. معناها لنا réellement A ou D, ils partagent les mêmes caractéristiques en termes de déterminants et en termes de traces. Vous dites فما avantage آخر، هذا نجم نقولوا l'avantage numéro 1. كي نعرف الديترمينون تاع D، كي نعرف اللامدا نجم نطلع الديترمينون تاع D، نجم نطلع الديترمينون تاع الA من غير ما نقعد نستعمل في لي ميثود دو كالكول نتاع الديترمينون. واضح؟ ونجم en même temps نطلع التراس. Et en même temps كي نجي نعمل ال A à la puissance n، هذا هو l'objectif l'essentiel. نعمل une matrice A à la puissance n هي égale à P fois D à la puissance n fois P moins 1. نجي نحب نطلع الماتريس A à la puissance n هي هو il suffit باش ناخذ D ونحطها على la puissance n. شكون يقول لي D à la puissance n égale à quoi؟ إذا كان لنا je vais essayer de أعطيني D à la puissance n. باش ناخذ exemple. ناخذ un petit exemple. باش ناخذ D quelconque. matrice diagonale. Exemple. أعطيني par exemple je vais prendre D égale مثال 0 لنا 2 0 ولنا ناخذ مثال 3 0 0 ولنا نجي لنا je vais prendre 0 0 1. هذه ماتريس دياغونال ولا؟ اي هاي تسمى ماتريس diagonale. قداش ديترمينون تاعها؟ 6. 5 6 6. 6 كان نحب نكالكل ديترمينون لنا باش نعمل؟ نعملوا 3 fois 2 fois 1. فوالا دونك il suffit باش نعمل هكا نجي نقول الديترمينون تاع دي est égal déterminant تاع دي égal à quoi 3 fois 2 fois 1. فهمنا؟ وكي نحب نعمل الدي وكاري هو كي تبدا عندي ماتريس دياغونال هي يسوفي باش نعمل 3 وكاري وهذوما يقعدوا في الصورة ومن بعد هذا السر وهذه اش تولي 2 2 وكاري هذه السر وهذه السر وهذه السر ولنا شنو تعطينا 1 carré 1. فوالا. أو إذا كان حاب نطلع الثروة دي على بيسونس ان. Donc, tu as les 3 à la puissance n, 0, 0, 0, 2 à la puissance n, 0, 0, 1. يعني توا لنا اسمعنا باش نلوج على دي على بيسونس ان. شنو تولي 3 على بيسونس ان 2 على بيسونس ان و 1 2 à la puissance n, 1 à la puissance. دونك لنا نجم نحط هذه على بيسونس ان هي 3 على بيسونس ان و 2 على بيسونس ان و 1 على بيسونس ان هي 1 بيان سور على بيسونس ان. لو كان نرجع اني توا للفكره اللي كتبت هذيك وقلت انا لما كيف هي قلت اني جو شيرش جو بو ديترميني على بيسونس ان دير على بيسونس ان سهل نطلعها ولا سهل تاخذ دياغونال تحطها على بيسونس ان
انا واسهل باش نطلع ا على بويسونس ان ولا دي على بويسونس ان؟ دي لا بويسونس حياتك دي لا بويسونس ان. حياتك معناها اسكو نجم نطلع الاكسبريسيون نتاع الا على بويسونس ان اون فونكسيون دو ان اذا كان يبدا عندي دي والبي عندي والبي موزع عندي نجم نطلعهم فوالا. دونك هو في الاخر نجم نطلع الاكسبريسيون نتاع الا على بويسونس ان. دونك طلعت دي على بويسونس ان. On est d'accord. Je reviens sur ça. Et D. كون حل الميكرو. فك الميكرو باش نجم تسمعون. الماتريس دي اللي طلعتها هيك دي هي تسمى الماتريس دي فالور بروف. والبي هي الماتريس دي فيكتور بروف. قداش عندي من فالور بروبر انا؟ سميناها لامدا 1 والاخرى شنو سميناها؟ لامدا 2 لامدا 2 لامدا 3 ولامدا 3. كل فالور بروبر مثل هيك كل فالور بروبر عنده فيكتور. دونك هذه شنو؟ 3 شنو هي؟ هذه البروميير انا بروميير فالور بروبر وهي دوزيام فالور بروبر. فالور بروبر وهذه التروازيام فالور بروبر. كل فالور بروبر عنده باش نسميه يو 1 هو الفيكتور بروبر نتاع اللامدا 1. وعندي شنو نسميه هذا يو 2 هو الفالور بروبر هو الفيكتور بروبر نتاع بروبر. وهذا شكون عندي؟ وهذا باش نسميه التر فيكتور بروبر. هذا فيكتور بروبر نتاع شكون؟ تاع لامدا 1 صحيح ولا؟ وهذا فيكتور بروبر تاع لامدا 2 وهذا فيكتور بروبر تاع لامدا 4 1. اي دو فيت لنا شنو عندي؟ عندي 3 فالور بروبر وعندهم دي فيكتور بروبر اسوسي. البروبريتي اللي باش نطلع بها الفيكتور بروبر لا هذا الفيكتور دول هي لا سويفونت. هو يلزمني نعمل نجم نقول ان فيكتور بروبر est défini tel que si نعمل A fois U est égal à quoi? Est égal à, en fait lambda tel que نعمل A fois U est égal lambda fois U. هذه هي البروبريتي اللي تنجم تعطيني ان فيكتور بروبر اسوسيي à une valeur propre. هذا بريسك اون ريزومي لنا ما نعطيكم دي كوا ساجي لي فالور بروبر هذوك نحطهم بجنب بعض. باش نجي نعمل باغ اكزومبل بي ايكال U1 U2 و3. لحظة اوكي. ناخذهم نحطهم بجنب بعض لي توا فيكتور بروبر هذوما اللي طلعت يكونوا الماتريس بي. معناها البي هي ماش تتكون لك الار البي اللي شفتها بك. نرجع البي هي اسمه دي عرفنا كيفاش نطلعوا الدي. تو زين نعرف كيفاش نطلع البي.
هو البي لنا السوتي باش ناخذ لي فيكتور بروبر نحطهم بجنب بعضهم يعطوني البي. وفي كونتكست اخر اليو 1 واليو 2 واليو 3 يكونوا اون باز معناها في الاسباس نتاعي مع بعض. دونك اوترومون تبدا عندي اون فامي ليبر هيك دو فيكتور باش تكون عندي le déterminant de P différent de 0. Et de fait, le P moins 1, le P admet automatiquement un inverse. Madame le U1 ou le U2 مع بعضهم يكونوا une base associée في sous-espace associé. Donc directement l'écriture هذه elle peut être معناها engendrée. ما عادش عندي مشكله في البي خاطر هذم نطلعهم والبي moins 1 déjà automatiquement تطلع. والدي هي نطلعها à travers les valeurs propres. Donc là باش نطلع un vecteur propre. شنو البروبريتي que je dois vérifier? Il y a A fois U égale à lambda fois U. هات نرجع للexercice ونشوف l'énoncé. Qu'est-ce qu'il me demande? عاود اقرا لي l'énoncé وما. Montrer que le vecteur U1, 0, 0 est un vecteur propre de A de valeur propre lambda est égal à 2. ما قلنا كل vecteur associé à une valeur propre. شنو لازمني نعمل هنا؟ إذا كان جي لنا ونحب نطبق القاعدة اللي فاتت يعني تو. إذا كان نرجع باغ اكزومبل نرجع لنا نعاود ناخذ ال A. مو هذه ال A هذه ال A حاجتي بها. J'essaie de prendre ça. Voilà. Je vais prendre le A. هذه ال A بتاعنا ولا؟ Oui. Ben, أعطيني le vecteur U. U est égal à 1, 0, 0. ال U نتاعي هي لنا U. Donc, شنو قلنا لنا سامحني 2 est égal à 1 0 0. لو حسب رايكم لو كان نعمل A fois U تعطيني 2 fois U. Est-ce que ça me permet de répondre à la question? ما هذا vecteur ولا quelconque. باش نفيريفيه هاني اللي هو vecteur propre associé à lambda égal à 2. ما لازم نلقى القاعدة هذه A fois U égal à lambda fois U. اللامدا نتاعي قداش عطا هذه هو؟ وقال لي 2 فيريفيه لي 2 وعطاني ال U هذا. Donc il suffit de faire quoi لنا؟ نفيريفي القاعدة هذه ولا؟ أي monsieur. ايوه عندي ال A وعندي ال U. هات نعمل A fois U. ونشوف شنو باش تعطيني. فوالا. كي نعمل A fois U est égal. هات نضربهم في بعضهم. est égal à quoi؟ هات نحط لنا. من غير نعاود نكتب ال A و U هكا ليني فوا كولون. هذه تعطينا 2 وهذه تعطينا 0 وهذه تعطينا 0. تبقى لنا 2. ومن بعد الليني 2 0 فوا 1 0 بعد 0 بعد 0 باش تبقى 0. والاخرى باش تعطينا زاد 0. نجم نخرج 2 فاكتور ريزولتا 2 فاكتور دو كوا 1 0 1, 0, 0. وال 1 0 0 هي اليو ولا égal à 2 fois U. Donc est égal à 2U. حياتك. دونك كيسكو شنو الكونكلوزيون نجم نعملها لنا؟ Qu'est-ce que je peux conclure là? Je peux conclure que U est quoi? Est un vecteur Vecteur propre. associé à quoi? Hein? A. Associé à la valeur propre. Lambda est égal à 2. À la valeur propre, voilà. اللي هي lambda est égal à 2. واضح كيفاش نديمونطري فيكتور بروبر. نعمل A فوا U. كان لقيتها اون كونستانت فوا U راهو الفالور بروبر الفيكتور بروبر هذيك هو تسمى un vecteur propre associé à la valeur propre trouvée اللي هي الكونستانت فوا U. On est d'accord? كيفاش نديمونطري فيكتور بروبر؟ سي بون؟
نفس الحكايه بعد قال لك montrer que V1 est un vecteur propre de A dont on déterminera sa valeur propre lambda. لان ما نعرفش الكونستانت لان عطاها لي لامدا ايجال 2 لان قال لازم تطلعها دونك لازم نلقى الكونستانت فوا في فوا في الكونستانت فوا في ايش معناها؟ شو معناها لما نرجع لنا دونك نعمل A fois V نعمل A فوا شنو؟ A fois V اللي هي تعاود اعطيني الفي شنو هي؟ ايجال V 1 وهيك نجيب الA ما يمر الA اللي هي 0 زي ما غير ما تمل عليها تو نجيبها منها وهذه الA هذه الماتريس نتاعي فوالا هذه الA نتاعي فوالا هيك نهزها نمشي هذا هذه الA شنو لازم نعمل A fois V A fois V فوا في V égal ليني فور كولون كالعاده هذه تعطينا 2 بلس 0 بلس 1 تعطينا 3 واللي بعد 0 بلس 1 تعطينا 3 واللي بعد تطلع 0 بلس 2 بلس 1 تعطينا 3 فوالا اسمع شنو نجم نقول لنا دونك نجم نخرج هي إتجاه fois V إتجاه 3 فوا في ما شنو الكونكلوجيون تاعك؟ الكونكلوجيون تاعي هي بيدها دونك هذه دونك جو في تروفي لا conclusion lambda égale à 3 لا صحيتي دونك باش نعمل دونك باش نجي نقول كو في نفس الجمله هذه باش نعاودها للفي كيفاش دونك الجمله اللي قلتوها توا شنو نهز هذه في est un vecteur propre associé à la valeur propre lambda est égale à 3 فوالا نفس الجمله باش نعاودها باش هذه باش نقول في est un vecteur propre sur la valeur propre lambda est égal à 3 واضحه كيفاش عملنا بالضبط اي فوالا دونك هذا كيفاش جو ديمونتر لو دوزيام فيكتور بروبر قال لك montrer que lambda égale à 1 égale à moins 1 est une valeur propre de A. Alors, on a كيفاش نفيريفي الفيكتور بروبر. توا يلزمني جو فيريفي une valeur propre de A. Donc, on déterminera une valeur propre associée. C'est les questions le PTC. اسمعوني يا جماعة هذه مازال عندنا 5 minutes في السيسيون. تحب جوست جو برون سي vous avez quelques questions على اللي حكيته بعد جو ريبرون في السيسيون ولا كيفاش؟ اي باش ما نبداش نقص خليني نبدا في الفاكتور بروبر نفسر من الاول في الفالور بروبر بلوتو اي فما دي كيستيون ولا ساعه وين وين؟ Non, pour le moment, pas de questions. كلكم فاهمين اموركم ريغلات؟ اي Et pour le moment, ما نعرفش. اي باهي وين الجماعه الاخرين وين؟ سافا مسيو مفهوم. باهي وين يا تقوى وين؟ سي بون مريقله قاعده تتبع امورك واضحه؟ اي مسيو. لقيه صباح حمزه وهام اي وين سواء سافا مسيو فاهم. باهي يا اخي الكلكم تقراوا عندي ولا فما شكون دخل مش يقرا عندي؟ انا ما نقراش عندك مسيو. اي باهي مرحبا بك. اسمع يعيشك. صاحبتك عطاتك الكود قالت لك تيجي ادخل. نلقاه في جروب الكود. صار جروب هبطوا الجروب تاع الفاك الكل. اي يا باهي اسمعني هبطوا في جروب على الميسنجر اللي عملته للدروا. هي مشيش اسمع الفاك الكل تدخل على الزوم حبسوا لنا الميسنجر. لا ما نصورش مسيو مش قرايه جمله اخر همهم اللي هم باش يدخلوا على الزوم باش يقراوا الماده. مش كي تعود باش تقريها بطلنا على الجروب نتاعك انت بتاع السات باش نجم ندخل هنا.
كيما قلت لي يجيو برشا، قلت فك عليا باش تهبط ستاتيو تو. ما يجيوش مسيو، ديجا البارح قرينا عند مسيو نويرة ميم با 30 ولا اقل. ما يدخلوش برشا مسيو. مالا نهبط على الجروب ونورمال معناها. عادني هبط ستاتيو قلت شكون انتريسي يقول لي. ولا مسيو هاكا عندك الفيسبوك نتاعي ابعثهولي برك ميساج اليوم. اي اني تبدا باش تقرا. اللي سالوني معناها حكيت معاهم عطيتهم الكود. ما هو خاطر مسيو ساعات البوبليكاسيون كنت هبطها انت في الجروب ما توصلش في وقتها. توصل من بعد وقت. هبط عندي ساعه قلت شكون انتريسي خليه يجي نخدموا بعض. ما وصلتنيش انا، ما شفت، قلت لك شفت الكود في الجروب. يعني قلت ما يمشيش يجيو برشا اللي انتريسي يجيني اون بريفي نعطي الكود. هيك خممت. هكا كي تبدا باش تقري مسيو قول لي. تقوى زادت الصباح قلت لها تفضل نعطيك الكود. باهي. هاي مش مشكله نكمل سيسيون نعاود اسمعني ونعاود نعطي الكود لفاطمه كالعاده. هاي اوكي باهي. هاي باهي يقول لكش هذوما 3 كود على البلاصه هابطين على توا ملفات ما تعاود تهبطوا على الجروب كان هكا. الجروب تاع الدروا. ايه تبعثوا لنا بار ميساج هكا. باهي يا فاطمه. ما نجمش نبعث لكل حد وحده، نهبطوا في الجروب نتاع الدروة يدخلوا الكل. شوفنا البروف نتاع الدروا تقول لك هذوما يقراو على ليه ما ثماش بروفا مسيو في الجروب. جروب دروا. اللي فات فاطمة الدروة. فاطمة هي البروفة. باهي هاي باهي هاي خلينا نعطي قبل ما تصل علينا الزوم وخلي الانسترومون ونرجعوا على البلاصه. هذه باهي مسيو.